السلام عليكم، معكم المتحدث باسم الديمقراطية البهلوانية الاسطبلية. شوف، جيت لهنايا ال festival هذا، تخلص 50 اورو الدخلة، billet internet. راهم هنايا، شوف من عند فناك وفيه اسمي وكل شيء. تلحق هنا قال لك راهو داير 54، زادوا فيه 4 euros sur place. المشكلة هو انه انا بغيت ندخل، راهي شحال؟ راهي 7، راهي 7:30، mais الغاشي اللي راه داير la chaîne هي تسماط لك تسماط لك. الا ما كانش كاين بالك واحد 700 متر تاع la chaîne ولا plus. شوف شوف، ورايحه رايحة تكمل حتى وين راك تشوف الدخان هذاك، كاين virage تكمل هكا وتدور هكا وتدور هكا، ومن بعد تقطع الواد، ومن بعد تعاود تدور à gauche باش تلحق ليا تما. كاع هاد الشعب وين راه يستنى، فاهم؟ كامل هاد الشعب. هيا كي تقول نتايا لو كان انا نروح دروك ندير معاهم la chaîne، نلقى روحي قاعد هنا كيما البهيمة باش ندخل للاسطبل اللي هي، ونقعد هنا ممكن واحد الساعة ولا plus. هي بوش من ساعة حنا دروك هادو الى منا واحد الساعتين ونص ولا دخلوا مالك، فاهم؟ وهذا وين كانت الحقه هنايا راك. donc انا نروح للكاميون تاعي وشوف هنايا الشبيبة كيفاش راهي قابضتها. هيري ليك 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 عصر الحجريه، تحسب les Vikings قاعدين. شوف شوف الدوالي بناو قصر هذيك. شوف السما و les tentes كامل داروا لهم ال bâche parce que شتا طاحت. وشوف parce que هذا festival ضخم يديروه من عام لعام، فيه des artistes، فيه même des spectacles وكلشي. شو الحاجة اللي تعجبك ليك؟ راه مدخل parc ويشربوا شراب. شوف شوف، tout est propre. شوف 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 شوف، tout est propre. ليك ليك، شوف حاط قراي حدا ال tente تاعو. ليك شوف شوف، هنايا راني مقاري هنايا parce que انا عندي van aménagé Renault Trafic. ليك شوف هنايا ال parking هذا مقاري فيه هذا gratuit. ليك ليك النقا، شوف كل واحد حط زبلو حداه. شوف ها الشراب، شوف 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 هاد الشجرة هنايا. ليك بغيت poubelle تك، انا راني مقاري هنا، هاي poubelle ثاني حاطينها هنا. شوف شوف التربيه، شوف نعم حتى يشربوا شراب وكلشي، وانا راني مقاري هنا. هذا هو الكاميون تاعي، هذا هو، voilà. شوف هذا كان صوالحي هنايا. ليك مش سهلة على بالك، والله ما هي سهلة باش تكون بنادم زعما هكا وتتربى وكلشي. voilà voilà، donc هنا ندخلو لداخل الفريكو تاعي هنايا، دروك نبسطوها هنايا. normalement خصني هنايا un petit matelas هنايا راه ليها derrière. شوف normalement يجي هنايا، mais bon voilà voilà. donc نطلعو لهنا نبسطو نقارعو لهم حتى يدخلوهم كامل ومن بعد نكملو هنايا. voilà voilà، شوف كيفاش، شوف حضارة. طيب السلام عليكم، تلاقاو في ساعة شابه.